I try to keep a diary to let it out away from him. Maybe I should have learned your memory. Instead, I let it ruin him. You see. Watching the moon, I feel its pain till it but call inside. Eating my soul, you shattering. I love you, bye. You are my sin so hard to wipe out. Promise that from now on, you're all gone. على خير. Donc سمحوا لي parce que هادي شحال ما عملناش les vidéos، ما تلاقيناش et tout. الظروف كانت عندي c'est-à-dire le mémoire تاعي، كنت نوجد في ال mémoire تاعي و هذه هي. Donc ما كانش عندي الوقت هيدا باش فاهمين، قلت نتهنى من le mémoire تاعي و après نوليكم ان شاء الله. هذه هي وهذا هو. Donc اليوم رانا في ال port تاع donc اليوم رانا في ال port تاع غزوات تلمسان exactement. هذه هي كما اللي راكم تشوفوا معايا. بغيت نوريكم الاجواء كما يقولوا، الوقت اللي جوزته ولا اللي فوته مع عمي وماما ومرات عمي. هذه هي، راح نوريكم دروك تشوفوا معايا. هنايا هذه المنارة تاع ال port كما اللي راكم تشوفوا هيدا. الناس كاين اللي راه يعوم، كاين اللي راه شويه البحر راه طالع، الموجة راهي قوية هيدا. باش نوريكم كما اللي راكم تشوفوا الموجة كيفاش راها تضرب في الارض. شوفوا الموجة ما شاء الله. ما شاء الله. شوفوا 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 البحر راه شوية مهود كما اللي راكم تشوفوا هيدا. هنا هاد الحجر عاملينهم parce que الموجة كي تجي قوية ما تعاودش تهبط للناس، parce que هاد ال passage هنا عاملينه باش الناس تفوت باش ما يطلع لهمش يقيس علينا الماء. Déjà الموجة راها والله راهم يعوموا، هيا هادو راهم يعوموا. كيما قلت لكم، استناو معايا سيمانه بالك حل une semaine ولا ونولي ان شاء الله. قلت لكم راني مع le mémoire تاعي et tout، donc ما نجمش مع ال mémoire مع الخدمه مع هذا. Donc حل une semaine ولا ان شاء الله ونوليو مع بعض باذن الله. ربي يحيانا منا لذاك الوقت. هذا هو. شوفوا الدراري الصغار كيفاش راهم يعوموا من هاد الجهه، ماشي الحاله غارقه شغل، دا كاين هاد الحجرات شغل يعاونوهم. ها كيما اللي راكم تشوفوا هيدا، شوفوا الدراري الصغار يعوموا. كاين تاينك الصيادين اللي هم يصيدوا منك. بسم الله. لا ما نزلقش. ما شاء الله علامة. أوه. الموجة لا تفصل حتى لهنا. شوف هاد الخطيوطة هنايا راها ضربتها بركضة علامة. ما جايبة للدنيا خبر. غزوات هكا حولمون الموجة راهي طلعت حتى لهنا. Oui attends. كما اللي راكم تشوفوا معنا هذه هي الطريق كامل، حوستكم معايا، ان شاء الله تكون التسويسه عجبتكم. دروك ما بقى لي نقول لكم نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله، و الى الملتقى باذن الله. والسلام عليكم.